أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. سنة الله الذين خلوا من قبل وكان الله عددا وكان أمر الله قدرا مقدورا. الذين يؤمنون بالساعة وكفى بالله حسيبا. وكفى सुभान अल्लाह। सब मोहब्बत से बोलिए सुभान अल्लाह। अपने हाथों को उठा के कहिए सुभान अल्लाह। फिर बोलिए सुभान अल्लाह। सुभान अल्लाह। وكان الله بكل شيء عليما. سبحان الله سبحان الله. بسم الله الرحمن الرحيم. ألم نشرح لك صدرك ووضعناك وزرك الذي أنقض ظهرك ورفعنا لك ذكرك سبحان الله. ورفعنا
سبحان الله سبحان الله وإلى ربك فارغب سبحان الله فإذا فرغت فانصب سبحان الله سبحان الله وإلى ربك فارغب صدق الله العظيم وصدق رسوله النبي الكريم